بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه زيارة لي في هذا المركز CTP باكستان. كنت أعاني من مشكلة جدا قديمة أكثر من 7 سنوات 8 سنوات في مشاكل الرقبة والأكتاف بسبب استخدام الجوالات، الكمبيوتر، الأعمال اللي هذه الأيام كثيرة جدا الناس يستخدموها، وكنت أعاني منها مرة كثير. عملت أشعات كثيرة في السعودية، كشف عند دكاترة كثيرين في الإمارات في أماكن كثيرة. لكن في هذه العيادة اللي هي تعتبر عيادة الكيروبراكتور كجلسات علاج طبيعي، جدا ممتازة. من أول جلسة بدأ الفرق يظهر ما شاء الله تبارك الله في تخفيف الألم في منطقة الرقبة والصداع والأعصاب. اليوم الثاني كملنا 6 جلسات، والحمد لله في تقدم. والدكاترة هنا والجماعة الموجودين جدا متعاونين وتعاملهم جدا راقي، وننصح بزيارتهم وأخذ العناية من عندهم إن شاء الله في العلاج. نسأل الله التوفيق والصحة والعافية للجميع.